نهار كتزاد في كازا كتولي ولد درب ولا بنت الحومه. اول حاجة كتنتمي ليها هي الحي اللي انت ساكن فيه. كيولي عندك شعور باللي مورا العائلة كتجي الحومه، وملي كتكبر شوية هذيك الحومه نيت كتعطيك انتماء واحد اخر، كتولي يا احمر يا خضر. كبرات كازا وكبرات الحومه، وبلاصه الدرب ولا شارع، وبلاصه الحومه ولا quartier، ولات الدار البيضاء جامعه بزاف ديال المدن الصغار. وليتي خاصك تسافر الا بغيتي تقضي شي غرض، ولا تزور الحباب، ولا غير تخرج تفوج شوية، ولا اللي كيجي لكازا كيولي يهز الهم قبل ما يشد الطريق، واللي كيعرف يمشي في كازا ويسلك امورو راه صافي ولا كازاوي. دابا كازا لقات داكشي اللي كانت محتاجه، الحاجة اللي كتجمع كازاوا كاملين وتسهل عليهم حياتهم، الحاجة اللي كتربط سيدي عثمان مع عين دياب، والرحمة مع السالمية، والولفه مع درب السلطان، ولا البرنوسي مع المستقبل. الحاجة اللي كتقرب كازاوا لبعضياتهم وكتعاود تجمع كازا من جديد على حاجة واحدة: المهنية والامان، الراحة والاطمئنان، والقرب باقل ثمن. ما عمر ال transport في كازا ما كان بهذه السهولة والراحة. ما بقاش ال transport اصعب حاجة في كازا من اليوم، ولا ال transport اسهل واحسن حاجة في كازا.